السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا الكور ديال لي ماتريس خاص بالطلبه ديال اس 2. تبعوا معايا هذا الكور ان شاء الله، راه سهل، كلشي غادي يفهم ان شاء الله. دونك في هذا الكور هذا اول حاجه غادي نبداو بها هي somme de deux matrices. كما كتعرفوا لا somme de deux matrices هو شي حاجه سهله ماشي شي حاجه صعيبه. باش نشوفوا هاد لا somme غناخدو deux matrices A et B. الشرط باش يكون عندنا لا somme de deux matrices possible هو هاد لي ماتريس خاص يكون عندهم لا ميم طاي. دو ماتريس دو ميم طاي سيتادير كنهضروا على هاد الاعداد هادو. هنا باغ اكزومبل خديت اون ماتريس A فيها 3 lignes et 3 colonnes et une matrice B فيها 3 lignes et 3 colonnes. دونك الشرط هنايا باش نديرو لا somme كاين، سيتادير le nombre des lignes est égal au nombre des colonnes. Donc باش نديرو هاد لا somme A plus B. Donc une matrice de taille 3-3 plus une matrice de taille 3-3 nécessairement غتعطينا une matrice de taille 3-3. باش نحسبو هاد لا somme كناخدو العدد اللي عندنا première ligne première colonne كنزيدو عليه العدد اللي عندنا في première ligne première colonne ديال لا ماتريس الثانية، وكنكتبو لا somme première ligne première colonne ديال لا ماتريس résultat et ainsi de suite. Pour le dernière ligne dernière colonne كنزيدو عليه le chiffre ديال dernière ligne dernière colonne ديال la matrice P و le résultat كنكتبوه في dernière ligne dernière colonne في la matrice résultat. دونك باش نفهمو هاد الطريقة مزيان غادي ناخدو ان exemple. دونك سوا دو ماتريس A et B ديما كنديرو هنا هاد الميم طاي. باغ اكزومبل هنا خدينا طاي 3-3 سيتادير 3 lignes et 3 colonnes. دونك باش نديرو هاد لا لين دونك باش نديرو هاد لا somme اللي هو possible في هاد الحالة حيت عندنا دو ماتريس دو ميم طاي. دونك لا somme est égale 1 plus 0 اللي كتعطينا هادو ديال première ligne première colonne زائد chiffre ديال première ligne première colonne كنكتبوه في première ligne première colonne. Deuxième ligne deuxième colonne. La matrice A le chiffre va 0. La matrice B le chiffre va 0. Donc la matrice somme A plus B ça fait 0 plus 0 et ainsi de suite تنكملو les nombres كاملين. Donc le résultat 1 plus 0 est 1, 0 plus 0 0, 3 plus moins 3 est égal à 0. هنا الإخوان خاصكم تردوا البال لهاد لو موان، فين ما كان شي موان راه خاصك ترد ليه البال. إلا درنا هنا A plus B راه يمكن نديرو A moins B ولكن خاصنا نردو البال للإشارات بحال الأعداد، أعداد موجبة وأعداد سالبة كيبقى غير الحساب هو فاش كاين المشكل. دونك ندوزو دوزيام شوز. شفنا somme de deux matrices. دابا نشوفو produit de deux matrices c'est-à-dire الضرب ديال جوج ديال الماتريس. ناخدو دو ماتريس A et B. دونك هنايا الشرط باش يمكن لينا نخدمو هاد لو برودوي دو دو ماتريس هو لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس A يساوي لو نومبر دي ليني ديال لا ماتريس B. ردو معايا الإخوان البال لأن A فوا B ما كتساويش B فوا A، ماشي دائما غير في بعض الحالات. دونك هنايا الضرب باش يكون ممكن خاص لو نومبر دو كولون ديال لا ماتريس الأولى يساوي لو نومبر دي ليني ديال لا ماتريس الثانية.
والضرب كيكون على هذا الشكل. كناخدو لا ليني الاول كنضربوه فوا لو كولون الاول ديال لا ماتريس بي، وكنكتبو النتيجة في لانترسيكسيون ديال بروميير ليني بروميير كولون. دونك الضرب كيكون على هذا الشكل هذا. كناخدو العدد الاول اللي في بروميير لين بروميير كولون في لا ماتريس ا، كنضربوه في العدد الاول اللي في لا ماتريس بي بروميير لين بروميير كولون، سافدير ا فوا ا بريم. كنزيدو عليه العدد اللي كاين في بروميير لين دوزيام كولون ديال لا ماتريس ا، كنضربوه في العدد اللي كاين في دوزيام لين بروميير كولون في لا ماتريس بي. كندوزو البروميير لين تروازيام كولون في لا ماتريس ا، كنضربو في العدد اللي في تروازيام لين بروميير كولون في لا ماتريس بي. دونك صافي ا فوا ا بريم بلس بي فوا بي بريم بلس سي فوا جي بريم. النتيجة هي اللي كنكتبو في لانترسيكسيون ديال بروميير لين بروميير كولون، اي انسو دو سويت حتى نكملو هاد لا ماتريس كاملة. نشوفو مثلا dernière ligne dernière colonne dernière ligne نضربوه في dernière colonne. دونك الضرب ديما تيكون على هاد الشكل بحال الاسهم، لا ليني فوا الكولون. ديما الضرب ليني فوا كولون، والشرط كما قلنا هو ان لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس الاولى يساوي لو نومبر دي ليني ديال لا ماتريس الثانيه. دونك نشوفو هاد ديرنيير لين ديرنيير كولون شنو غادي يعطينا. غادي نضربو جي هي العدد الاول في هاد لا لين، غنضربوها في العدد الاول في هاد الكولون، زائد العدد الثاني في هاد لا لين نضربوه في العدد الثاني في الكولون، زائد العدد الثالث في هاد لا لين نضربوه في العدد الثالث في الكولون. والنتيجة هي اللي كنكتبو في الانترسيكسيون ديال ديرنيير لين ديرنيير كولون. دونك بالنسبة للطلبة اللي تيكون عندهم اكزامان سو فورم دو كيو سي ام، تيعطيك بعض المرات ا اي بي دو ماتريس، تيقول لك حسب ليا النتيجة اللي كتكون في ديرنيير لين ديرنيير كولون مثلا. دونك انا ما غاديش نمشي نحسب البرودوي ديال لي ليني لي كولون كاملين، غنمشي غير نحسب ديال ديرنيير لين ديرنيير كولون اللي طلبوا مني. باش نفهموا الطريقة نشوفوا ان اكزومبل. اكزومبل 1، خدينا دو ماتريس دو ميم طاي. دونك نشوفوا واش الضرب هنايا ممكن او لا. قلنا باش يكون الضرب ممكن كنشوفوا لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس الاولى كيخصو يساوي لو نومبر دي ليني ديال لا ماتريس الثانيه. دونك هنا عندنا 3 كولون، هنا عندنا 3 لين، دونك ممكن نديرو ضرب. دونك ا فوا بي est égal، غادي نضربو كيما قلنا بروميير لين ديال لا ماتريس ا في بروميير كولون ديال لا ماتريس بي، وكنحافظو ديما على الترتيب. العدد الاول في لا لين ديال ا كنضربوه في العدد الاول ديال الكولون ا بي، زائد العدد الثاني ديال لا ليني ا في العدد الثاني ديال الكولون بي، وانسي دو سويت حتى نكملو لي لين ولا لي كولون اللي عندنا. دونك في هذا المثال 1 في ناقص 1 زائد 0 في 4 زائد 3 في 6. دونك هنا خدينا بروميير ليني بروميير كولون. دونك النتيجة اللي غنحصلو على في هاد الحساب هذا ديال الضرب هي اللي غادي نكتبو في بروميير ليني بروميير كولون، انسي دو سويت حتى نكملو هاد الطابلو هذا. دونك لو ريزولتا غادي يعطينا اون ماتريس دو تاي 3 3 سيتادير 3 lignes 3 colonnes.
دونك هنا عندنا اون ماتريس A دو تاي 3 3 فوا B اون ماتريس دو تاي 3 3. غادي نحصلو على واحد لا ماتريس C لي لا تاي ديالها 3 3. هاد 3 الاولى هادي هي ديال لا ماتريس A، العدد ديال لا ليني. هاد 3 الثانية هي لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس B. بحال قلتي كنختزلو بهاد 3 و 3. دونك ديما فاش يكون عندنا دو ماتريس وبغينا نشوفو لا طاي ديالهم كنحيدو العدد ديال لي كولون في لا ماتريس A وكنحيدو العدد ديال لي ليني في لا ماتريس B وكناخدو دوك جوج لي طاي لي بقاو. نشوفو ان اوتر اكزومبل. ناخدو دو ماتريس لي ماشي معندهمش لا ميم طاي كما كتشوفو معنا هنايا A فيها دو ليني 3 كولون و B فيها 3 ليني 2 كولون. دونك الشرط باش نديرو لو برودوي دو ماتريس A و B هنايا نشوفو واش محقق ولا لا. عندنا هنايا لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس A est égal à 3. Le nombre des lignes de la matrice B est égal à 3. Donc 3 est égal à 3. Donc في هذه الحالة نقدروا نديروا الضرب ديال A فوا B. دونك هنا قبل ما نديروا الحساب إلا بغينا نشوفوا اشنو غادي تعطينا الضرب ديال A فوا B في الماتريس، غتعطينا اون ماتريس C دو تاي لي ليني 2 et les colonnes 2. كنحيدو العدد ديال لي كولون ديال الماتريس A وكنحيدو العدد اللي في لي ليني ديال الماتريس B وكنلاقيو دوك جوج الأعداد اللي بقاو. دونك النتيجة إلا ضربنا A فوا B غادي نحصلو على اون ماتريس دو تاي 2 2 سيتادير دو ليني دو كولون. دونك نشوفو هاد الضرب هذا. دونك A فوا B est égal. دونك نشوفو الحساب. غادي نضربو بروميير ليني في لا ماتريس A نضربوها بروميير كولون ديال لا ماتريس B. وديما كنحافظو على الترتيب. العدد الأول في لا ماتريس A اللي هو 1 كنضربوه في العدد الأول في كولون B. كنزيدو عليه العدد الثاني في لا ماتريس A نضرب في العدد الثاني في لا ماتريس B. ainsi de suite حتى نوصلو للعدد الثالث في لا ماتريس A في لا ليني ديال لا ماتريس A كنضربو في العدد الثالث ديال الكولون ماتريس B. النتيجة هي اللي كنكتبوها في الانترسيكسيون ديال لا ليني بروميير ليني بروميير كولون. الانترسيكسيون هو هذا بروميير ليني بروميير كولون. دونك إلا حسبنا هاد الحساب غادي نحصلو 1 في 0 زائد 2 في 1 على 2 زائد 3 في ناقص 1. النتيجة هي موان 2. دونك إلا عندنا QCM بغينا نحسبو باغ اكزومبل هاد 5 منين جاتنا. هاد 5 كاينة في دوزيام ليني دوزيام كولون. دونك إلا بغينا نحسبوها غادي نمشيو لدوزيام ليني في لا ماتريس A غادي نضربوها في دوزيام ليني دوزيام كولون في لا ماتريس B. والنتيجة هي اللي غنحسبو هنا تعطينا 5.